السلام عليكم، مرحبا بكم مرة تانية في ام اف تكنولوجيز. معكم المهندس محمد فوزي، فيديو جديد ومحاضرة جديدة ومحاضرات كورسنا الفورتي كلاينت ام اس. هنبتدي نشوف فيه النهارده السوفت وير انفنتوري والكارانتين مانجمنت. تعال نخش على الجزء الاول من محاضرتنا النهارده، وتعالى نروح للسوفت وير انفنتوري. ايه هو السوفت وير انفنتوري؟ السوفت وير انفنتوري نقدر نقول ان هو سنترلايزد فيو لكل السوفت وير اللي عمل لهم انستولد اليوزر على المانجد اند بوينت او المانجد ديفايسز اللي بيمانجهم الاي ام اس عن طريق الفورتي كلاينت اللي موجود على الاجهزه. فاذا مثلا انت عندك جهاز اكس 1 اكس 2 اكس 3 او بي سي 1 بي سي 2 بي سي 3، جهاز خاص بالاتش ار 1، وواحد تاني خاص بالفاينانس، واحد تاني خاص مثلا بالبرودكشن، واحد تاني خاص بالاي تي. كل الاجهزه دي يا جماعه بيبقى عليها ابلكيشن، بيبقى عليها سوفت وير انستولد. الفورتي كلاينت اللي انستولد على الاجهزه دي هو اللي بيبتدي يبلغ الاي ام اس باي نوع من انواع الابلكيشن او السوفت وير الانستولد. ايه هو موضوع الكارانتين مانجمنت؟ لما تروح للكارانتين مانجمنت هنا يا جماعه بيبتدي يظهر لك ايه؟ بيظهر لك الفايلز المختلفه. طيب الفايلز دي ايه؟ الفايلز دي اللي حصل لها كارانتين. طب كارانتين نتيجه ايه؟ نتيجه مثلا الاسكان الخاص بالفورتي كلاينت انتي فيروس، فانت لازم اصلا او للاي تي او غيره، او تقدر تقول له هنا مثلا اتش ار 1 وتقول له خلال ديت معين، خلال انهي يوم، قول له ابلاي وهكذا. فاذا انت ايه عندك هنا نوع من انواع الفلترنج اللي انت تقدر ان انت تعمله. ممتاز. اهو الاي سي سي ابتدى يظهر معانا، فاصبح عندنا ايه 3 افكتد المفروض هوستس. تبقى لنا الادمنستريشن واليوزر مانجمنت والسيستم سيتنج على انتهاء الكورس. شكرا لكم، الى اللقاء في فيديو اخر ومحاضره اخرى.